30 عام حسن من اليوم عارفه غادي غير اللور اللي مسيرينها ما صالحين لوالو. هاد الناس ما غاديش نخاف نقول سميتهم جمونفو بهم. الناس هادوك اللي رزق البلاد ورزق الشعب بحال السيد محمد الزهراوي والسيد قائد المنطقه، القائد اللي كيختلس الاموال كيدير البناء العشوائي نورمال بحال اللي حد ولا تفرج واقليم الجديده ديالو ولا ديال شي حد. اش غنقول لكم، حاجه تكون ديالك وما ديرش فيها داكشي، تحشم دير داكشي اللي كيديروا تما. هو واللي خدامين معاه كلشي مسؤولين، بغا يكون قائد، بغا يكون رئيس جماعه، بغا يكون مقدم شيخ، كلشي داخلين في اللعبه. الوغ ما كاينش شي واحد معفي من المسؤوليه. ملي مشيت العام اللي فات وسولت الناس، كنسول الناس الارزاق ديال هاد المدينه فين كيمشيو. بايزون السوق كيتكلف اكثر من 70 مليون سنتيم في الشهر، فلوسهم فين كتمشي؟ ملي سول قال لي كيمشيو كيخلصوا بهم الخدامه ديال حد ولا تفرج، والميزانيه اللي كتجي من الدوله والتنميه البشريه، ميزانيه التنميه البشريه فين كيمشيو فلوسها؟ وهاد الناس اللي كتخلصوهم بهم واش قاضيين شي حاجه ولا لا؟ كون كانوا يخدموا بلادهم. هاد البنادم اللي كيخدموا بلادهم كنعطيهم صالير، دي صالير الماندات كياخذوهم، ما كيخدموا حتى حاجه، يمشيو لديورهم ينعسوا احسن ليهم. اش غادي نقول لكم؟ هذيك البيضه فقساني وفقست مواليها مساكين باقيين عاد كيخافوا وكيحشموا. فكنقول لهم نوضوا على حقوقكم، ما تخافوا حتى بواحد، واللي ظلمكم راه كاين فين تشكيو. كاين وزاره الداخليه، كاين فين ديوان المظالم، كاين الوسيط، كلشي يشكيو به، ما تخافوا حتى بواحد. سيدنا راه معنا، ما كاين باش تخافوا. الملك محمد السادس بداتو قال لكم انا فاش كنثق في هاد المسؤولين. هاد المسؤولين عيقوا بالسلو، وهاد المسؤولين حامينهم لوبيات اكثر منهم. شفار حامي شفار، اشنو غنقول لكم؟ الدوله رجعت نصها شفاره ونصها باغيين يخدموا المعقول. الشفار غلب على المعقول، كتلقى 20 واحد شفار و20 واحد معقول، كي غادي يخدموا هاد الجوج مع بعضياتهم. المهم اللي كنقول لكم عندكم شي مشكل، تليفونات ديال الدوله، وزاره الداخليه، الديوان ديال الشكايات، مكتب الشكايات، كلشي اتصلوا بيا نصيفطوا لكم. انا الحمد لله ما كيعطيوني ما كنعطيهم، الحمد لله كنعطيهم كنعاونهم على هاد الهضره اللي كنقولها لهم الاصدقاء ديالي تما في حدوها الفرج. وكاين ناس معقولين في حدوها الفرج مساكين الله غالب ما قادينش يهضروا بسبب القمع اللي كيمارسوا عليهم هاد الناس ديال ديك المنطقه. الوغ الله يرحم الوالدين، بعدوا على الشعب، ميكوا على الشعب شويه، راه هاد الشيء بزاف. واللي مسؤول محمد الزهراوي، السي محمد الزهراوي فيق بالقلبه. انا في عام 2018 2018 هذاك الشيء ديال 1998 خليه عندك، هذاك الشيء مابقاش كيخدم للدوله. السي القائد كاين الله دايم الله، هذاك الشيء الاختلاسات سير دبر خدم بعرقك. دوك الاختلاسات اللي كديرهم راه في اخبارنا كل شيء. البناء العشوائي، التصاور راني كرهتهم، كنشوفهم كنبغي التقيه، الفوضى في ديك البلاد. مواليها رجعوا الى كيبنيو شي حاجه كيقلبوا على ما كاينش القانون، حابسينهم باش يدير شي قانوني كيقولوا لا ما كاينش. اشنو كتمشي تدور؟ اوبليجي تمشي تدور، يعني ترجع راشي وتدور على مرتاشي، وكاين الموصل بينهما اللي بيني وبينكم راكم عارفين شكون هما اصحاب الماطر اللي كيدوروا تما. والله يهدي ما خلق. بالنسبه للمناطق الاخرى حتى واحد ما احسن من واحد. كاين مناطق اخرى كيتشكاو منها كجماعه خميس مفتوح، السي الطرمونيه، السي مبارك الطرمونيه حتى هو راه داير. سيروا شوفوا الخميس مفتوح، شوفوها كي دايره هي وطرقانه حشومه، كتمشي تما كتلقى التقيه وحشومه عليك الاستاذ الطرمونيه، حشومه هذاك الشيء اللي كديروا في البلاد. انا ولد الشعب كنهضر معاك، ماشي مدير قناه. حيد عليا، ما غاديش تخدم، حيد من الخدمه ديالك. شحال بعام وانت خدام تما؟ شحال بعام عقود وانت خدام؟ اش كدير؟ درت شي حاجه لديك البلاد؟ ما درت والو. ايوا حيد من تما، خليها لسيادك يخدموا. راه بالنسبه لي انت ماشي الا عندك سلطه بالفلوس، راه ماشي سلطه، داك الشيء راه ظلم واحتيال وتغطرس. سير دبرك على خدمه اخرى. كاين ناس اخرين كمثال، كاين شنو غنقول لكم، كاين السي القائد معروف السي احمد الشافعي. هذا حتى هو القيم العمل تبارك الله، حاجه اللي دارها مزيانه. حنا كنا دايرين العام اللي فات تربيه السمان، الناس شكاو قبل ما يجيو اللجنه ديال البيئه، حيدنا، قلت صاحبي حيدهم، ندير واحد يدير القانون. شحال خسرنا؟ 15 مليون سنتيم، الله يحرقها، ما عندنا ما نديرو بالصباح. هذاك الشيء بغينا قانوني، خرجنا على رزقنا باش نديروا قانون، نوريو الناس بلي خص يطبقوا القانون، علينا ولا عليهم، لازم يطبقوا القانون.
الوغ بنادم خصو يفكر الاخرين والراسو والجميع، ماشي يفكر غير راسو انا نخدم ولا صافي. كاين كذلك السي سعيد القزار رئيس جماعة القواسم، كنعرفو حتى هو تبارك الله، يمشيو يشوفوا الجماعة ديالو والموظفين ديالو والهضر المالي فين واصل. واش نقول لكم، الروينه نايضه صافي، سوء التسيير في كل جهه في القواسم كوري، ماشي جماعه هذيك. سيروا شوفوا هاد الناس كيديروا يخدموا. وانا غادي هاد الفيديو وفيديوهات اخرين ديالي انا ديما كنصيفطهم للرباط، يسمع لهم اللي بغا يسمع، اجمعهم فوق، باغيين لصالح البلاد. حنايا مبغيناش الاخر اللي ما عجبوش هذاك الشيء وبغى يضرنا، الله غالب دايم الله، مشينا حنا يجيو ناس غيرنا اون سون فو. المهم عاش الملك، الله يحفظنا المغرب والله يحفظنا وليداتنا، واللي عنده ما يدير شي حاجه ينوض يديرها. واحد البلاد باقا شويه واقفه على رجليها، سينو غيكون كلشي خطا. المهم سلامي للاساتذه ديالي والناس اللي حدوا تفرج وناس اقليم الجديده. واخيرا بغيت نقدم رساله